غزة مدينة بصوت نايات، غنى وشجر وندى حكايات، فرس من نور تصهى الحكاوي، واللي طلع صوته، واللي طلع صوته بيعيش لو مات. مين اللي خرب لك شعرك؟ احكي. إسرائيل. إيش؟ الفا. كان شعرك حلو؟ ناعم بس خربوه. حط الطوبة على الطوبة وإسرائيل مش طوبة. تحية تحية كبيرة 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 لكل شعبنا، عشان شعبنا هو منيح، وشعب فلسطين كتير كتير ممتاز وقوي. وبدنا نحط له نجمة، بس بدنا نحط له 10 نجمة. انبسطت اليوم؟ والله جد؟ كتير. يعني بدك اجي دايما؟ ليه؟ بكرة ذكروا يجي هان. ليش اجي؟ عشان بحبك، عشان انت بتخليني اضحك. والله والله انت فرحتني يا فرح. انت اللي فرحتني. الله يسعدك.